ولا لا تمسحي شعرك ليه؟ ليه؟ لا بتمسحي شعرك ليه؟ ليه ما شعرك؟ ايه لا ما بتقول. لا بدك تقولي له. تتباركي منه؟ طب ما هيدا من نحن من ورا هاي الشغلات صار عندنا كورونا. كورونا؟ ايه. اجر خايفة؟ طب زيح شوي عني. لا ما خايفة، ما خايفة. صار يكون غلط. ارجع شوي عني. ارجع ارجع شوي لورا. ما بيسوى، ما انت من ورا هيدا الشغلات صار في عندنا كورونا، انت لقيتك على الطريق عم تحطي ايدك وتمسحي وجهك. ايه ما في مشكلة، يكون حمام بجرب كل شيء. حرام. مش حرام. بس شمي ريحة. خليك خليك خليك. هيا جايين على الطريق.